السلام عليكم، نتمنى هاد la vidéo لقاكم بخير وعلى خير. واليوم نهار جديد و la vidéo جديد على القناه. اليوم بغيت نحضر معكم البنات واحد ال cake roulé اللي كيجي اقتصادي بزاف البنات، بدون زيت بدون حليب. غنحضروا la génoise ديالنا ساهله البنات ودغيا دغيا كتوجد. خليكم معنا نشوفوا المقادير. عندي هنا 4 ديال البيضات. دائما البيض كيكون من درجه الحرارة ديال المطبخ. وكنضيف عليهم واحد قبيصه ديال الملح لتصحيح الذوق. ونطرب البنات البيض بهاد الطراب الكهربائي، يمكن لكم نتوما تستعملوها الطراب اليدوي. كنبدا كنطرب في البيض ديالي. وكنبدا نضيف كاس ديال السكر، سكر سنيده، شوية بشوية وانا كنطرب. كنبدا البنات كنطرب في هاد البيض شي 7 ديال الدقائق حتى كيرجع لنا اللون ديال البيض ابيض وكيطلع معنا البيض كما تشوفوا. هذا هو القوام ديال البيض. ودابا البنات غنبقى نضيف الدقيق. عندي كاس ديال الدقيق اللي غربلته من قبل، كنبدا كنضيف شوية بشوية وانا كنطرب على هاد الطريقة باش البيض ديالنا كيبقى معنا مهوي. ونبدا كنخلط على هاد الطريقة تنكمل الكمية ديال الدقيق عندي كاملة. هاد la génoise البنات راهي ساهله، ما كنحتاجو زيت ما كنحتاجو حليب، بدون خمارة الحلوى. وهاد la génoise كيجي اقتصادي. ونبدا كنحرك على هاد الطريقة حتى كنكمل الكمية ديال الدقيق عندي كامل، وكندخل هذيك الدقيق مع ديك البيض على هاد الطريقة باش الكيك ديالنا كيجي مهوي او la génoise. كنحتاجو كاس ديال الدقيق فقط. وكما تشوفوا هذا هو القوام ديال الخليط. وكنجيب هاد اللاطه اللي غندخل الفران، فرشتها بورق ديال الطبخ وكنخوي فيها الخليط. دائما كنهزو يدينا الفوق باش كيجي معنا الكيك ديالنا مهوي. ودابا غندخل الكيك ديالي للفران. الفران كنشعل عليه من التحت ومن الفوق. تقريبا الكيك ديالنا كيبقى في الفران واحد 10 ديال الدقائق. ودابا مباشرة غندوز نحضر معكم الكريمة. عندي هنا كاس ديال الكريمة اللي ضفت لها معلقه ديال السكر سنيده، وغنضيف لها هاد المعلقة ديال الشكلاط نوتيلا، دابا la génoise ديالي بعد ما طابت هذا هو الشكل ديالها، راه جات زوينة بزاف البنات. la génoise ديالي بعد ما دهنتها بالكريمه كنحاول ما امكن نجمعها على هاد الطريقة. كنجمعها البنات مزيان على هاد الطريقة وكندخلها من الثلاجة، كنخليها تقريبا واحد ساعة المكانة في الثلاجة. ودابا مباشرة كندوز نزينها البنات بالكريمه اللي شاطت ليا. وعندي البنات هاد الشكلاط الابيض اللي كنضيف له 2 معالق ديال الزيت وكندوبو وكنخويه على الكيك ديالنا على هاد الطريقه. كنزين به الكيك ديالي. وعندي البنات اللوز effilé اللي حمرته ورشيته على الكيك ديالي على هاد الطريقه، وكندير خطوط هكا بالشكلاط. وبالنسبة للتزيين البنات راه كيبقى اختياري، انا داكشي اللي تواجد عندي في الدار هو اللي زينت به الكيك ديالي. ودابا نقطع معكم الكيك. هذا هو الشكل ديالو، راه جا زوين بزاف. نتمنىكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. راه جا رطب البنات بزاف وزوين، جا معلك. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم la vidéo ما تنسوناش من الدعم في القناة.